والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب في باب جوازم الأفعال. والطلب كما تقدم شامل للأمر كما مثل. جواب الطلب لا طلب يجزمال في قول ضعيف بأداة شرط مقدرة هي وفعل شرطها على الصحيح بلنات. طلب ملو الجواب بالفاء والواو على لا إنداس ألفنه هلو أمرن يكتتل على أسلفنا. والنهي نهي نم يكتتل نحو لا تدن من الأسد تسلم. لا تدنو من الأسد تسلم. ذلك شرط عمت قالوا نهي لا مترشى الأيام تطال. والدعاء نحو رب اغفر لي أدخل الجنة. انقري اغفر طلبنا وهو دعاء. أدخل الجزمال مالتنا لا فائت ستكار. والاستفهام نحو هل تكرمني أكرمك. أكرم في جواب هل تكرمني الجزمال لا. والتمني شامل للتمني نحو ليت لي مالا أنفقه سكون القاف مجزوم في جواب التمني. والعرض نحو ألا تنزل عندنا تصيب خيرا بالجزم يا أيت دقمون التقاء الساكنين وتقع. والتحضيض نحو لولا تأتينا تحدثنا. ولا يشترط في الطلب هنا قال إنجدي الجواب بالفاء والواو لاي طلب لاي بصيغة الفعل مهون على اللبت بلا النبت في محل الجزم جن أو في مكان الجزم هنا طلب بفعل مهون الشرط. ولا يشترط في الطلب هنا أي في الجزم مالتنا زهوتها مالت في باب الجواز أن يكون بالفعل بفعل مهون شرط أيضا مال لا يجنى النسخة يا زنجري مصفوين وراء. بل يجزم الفعل في جوابه وإن كان بغير الفعل. امي صافل بلنا في باب الجزم طلبوا بفعل مهنو مسفرت هيد. بل يجزم الفعل مالت فعل يجزمان في جوابه مالت في جواب الطلب وإن كان بغير الفعل. وإن كان الطلب بغير الفعل بهن يجزمان. جزم انجدي خاص بفعل سلال زلا يغتفر ما لا يغتفر هناك. زلا ما يشرط وزلا يشرط. الناس بمشتركنا ولنا بين الأسماء والأفعال. جزم جن النزا سلال أدلة طلبوا بأي شيء كان يجزم الفعل. مثال نحو أين بيتك أزرك. زلا أين بيتك فأزورك عبالم بلنا فايت بتمتاز فعل لا يتعين ماذا الرفع لأن الطلب يشترط أن يكون بالفعل سلال. أهون الزكين أين بيتك إيه مبتدأنا خبرنا بيت مبتدأ مؤخرنا أين خبرنا مقدم وجوبا. أزورك إيه أين بيتك ملو طلب استقبال استفهام سلون أزور الجزمان. وحسبك حديث ينمي الناس. إيه حسبك حديث جملة من ديننا ولنا خبري يريد به الإنشاء طلب. فلذي فايتو بتمتع فينام الناس نبر متبالو من نصب يتشال زلا يجن جزم سلوان ستورك ينمي الناس بالتقاء ساكنين سكنا كسرنات ميميتو. وقوله مكانك تحمدي أو تستريحي على انجل صدر مروان لا نتذكره الآن. مكانك إيه اسم الفعل بالا للزمي مكانك وتاشين يجي طلبوا باسم الفعل هون. تحمدي تجزم ومتى طلبوا بمن هنا سيابقى باسم الفعل هنا سيابقى تحمدين نبرة ينجري من الأمثلة الخمسة تجزموا من هنا يالون متى شرط أيضا فعلوا طلبوا بفعل مهنو أو تستريح ما معطوف على المجزوم.
ويشترط في الجزم بعد النهي قدم يالنو لا ينوزا لا تدنو من الأسد تسلم ايه تسلم للجزم زندالو في الجزم بعد النهي صحة إقامة شرط منفي مقامه قدم يالنو نازم تنهي بها لا فعل للجزم ذا شرط عند الجمهور الزاء نهي بوتا إن يقباتشبات نافية لنتكا مبقى مهونو شرط نوال هنا قدموا لي لا تدنو من الأسد تسلمال زالي لا تدنو بوتا تتنسون من بن اللي شال نوال إلا تدنو من الأسد ها نعم بن اللي شال لا يشال معنى صحيحنا لا يهون إلا تدنو من الأسد تسلم تذكرنا هذا الله طيب لا تدنو من الأسد يأكلك شال لا يشال هاي يشال بجمهور لا تدنو من الأسد يأكلك نمبالو بالرب مكنايتهم إلا تدنو من الأسد بيأكلك يهونم معناه من يهونم قال قربك بلهل ولا يبلهل طيب يه شرط نوالو جمهور ويشترط في الجزم بعد النهي صحة إقامة شرط منفي مقامه شرط يتنفيه هنا شرط نهي بوتا متكات مبقاته شرطنا لقدموا مثال نوساتو للا مثال ليامتون ويام يوم نحو لا تكفر تدخل الجنة واضح يا شباب لا تكفر نهينا تدخل الجنة الجزمات كنايتم لا تكفر بوتا من ببال يتشالل يالون إلا تكفر وإن لم تكفر تدخل الجنة طيب فلا يقال لا تكفر تدخل النار هاي كلمة لا تكفر نعم ها تدخل النار نمبالو بالرف اشتئنا فيها مارق انجي جزموا في الجواب مارق للزانيو مكنايتهم إلا تكفر تدخل النار لأن لا يتشال من دنهم يهونو شرط بتشامتتن شرطنا نهي اللي تكاو متشالو معنى مساتو إن تكفر تدخل النار نوم يهون سلزو جمهوروች ይሄንን ይላሉ وخالف الكسائي في هذا الشرط فجوز الجزم في المثال إلا تكفر تدخل النار بالجزم يتشالل قالوا الكسائي بتقدير إن بغير نفي شرط نفي سايمتا شرط لتكاو كچاله نهي بوتا مامጣት ከተቻለ ይሄ ነው እንጂ ነፊ አይሸረጥም ነፊና ሸርጥ ባንድ እንትን አዳተ ሸርጥ ባንድ መምጣታቸው ብለው እሳቸው ይቻላል መጀዘሙ አሉ ማስረጃ ሲጠየቁ ሙህተጀን بقوله عليه السلام የኛ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ይላል ሌላው ንስኻ ማስረጃ ያቀረበ ሲሆን ነብያችን እንዲህ በማለታቸው لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض بجزم يضرب زلاي قالوا لا ترجعوا اتملسوا بعدي كان بኋላ كفارا كفاروناچو اتملسوا تفسيروا ብዙ ጊዜ አሳልፈናል الحديث في الصحيح ያለ حديث ነው يضرب بعضكم رقاب بعض ይሄንን ሐዲስ ማስረጃ አምጥቶ ኪሳኢ ኢንን ወታው መተካት ነው እንጂ የሚሸረጠው من ممتاز شرط አይደለም አሉ ነፊ መምጣቱ ሸርጡ ጋር መብቃቱ እሱ ሸርጥ አይደለም فإنه لا يصح تقدير لا فيه إلا ترجعوا ببال ይቻላል አይቻልም ያለው አይሆን ሚመታው ከፊሉን ሚመታው ምን ሲሆን ነው ان ترجعوا ነው ምን እንጂ إلا ترجعوا አይሆን አይቻልም አሉ ላን መቀደር እዚህ ላይ مع أنه ورد مجزوما የተገኘው ደግሞ መጅዙም ሆኖ ነው يدرب አሉ ስለዚህ ان መሸር እናት የምትሸረጠው እንጂ ነፊ አብሯት መሆኑ ሸርጥ አይደለም ብለው በዛ ሐዲስ احتجاج አድርገው ኪሳኢ ላ መምጣቱ ሸርጥ አይደለም አሉ وهذا ونحوه ይሄ ሐዲስ እናሱን የመሰለው ደግሞ አሉ محمول عند غير الكسائي على ابدال الفعل من الفعل نوال فعل كفعل تلوط እንጂ አሁን ባልነው الجزم في جواب الطلب የሚለው ከሱ ሁክም አይደለም እንግዲህ ተዋቢዕ ወደ ፊት ይመጣሉ ብለና
كل أنواع البدل في الأسماء فعل لا يمتع بدل الاشتمال مبالو بدل المطابقة بدل البعد من الكل بدل الغلط كل مثل متع يهاهم لا ترجعوا بلا تجزموا يضرب مالت بما أنت أطفونه يالون بلا ترجعوا من هنا لا ترجعوا من هنا يالون بدل هنا من انت تبالنا لا يضرب بعضكم بعضا انت تبال رقاب بعض هنا من إبدال الفعل من الفعل ناو طيب يمتع للناس ويبدل الفعل من الفعل كمن يصل إلينا يستعين بنا يعن زلي باب البدل لا يزم في الفواكه متى كذا من الإبدال انجي أهم قالنا وايد المال عند الجمهور ولا حجة له في قراءة بعدهم ولا تمنن تستكثر انجدي من القراء إن ولا تمنن لا انجدي بلا تجزم والتمنن الميلو تستكثروا قرآن الله بنا انجدي مرفوعنا أي جزم سكنوا يقرى سلالة السوء حجة أيوانهم الآية السادسة من المدثر لجواز كونه وصل بنية الوقف يعني نارجو سلمي القارئ وقف شتو وصلوا لهن سلمي ومع هذا مع ما فيه صوست مجنية قرالوا من تحصيل تناسب الأفعال المذكورة معه سكا يتذكروا يتسكنوا يتجزم أفعال سلالو النسوغا ماسماماتو ومجنية قارا وصل بنية الوقف أرجو سلمي لا تمنن بالو جواب تجزم وايدا لم تستكثر الملال طيب ولا يحسن جعله بدلا مما قبله تستكثر دقمو لا تمنن كالو بدل ما ترقم ما يمشي ما يمرم مالو لاختلاف معنييهما معناتشو سلم اللياي وعدم دلالة الأول على الثاني تمنن بتستكثر لا سلم ما يمرا دي معناه من مالتنا ولا تمنن أتلقس تستكثر مالت تطلب الكثيرة بزو مستة تفلقه تنش نقرات تستنو ملاته نبياتنا صلى الله عليه وسلم ይህ ሳቸው خاصنا ነብያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አላቸው ብለናል اما غيره فيجوز له هذا ወደ ነብያችን ብዙ ጊዜ እንዳልነው በፍሲራ የሆነ ነገር ያመጣና ወይ ብቅት ያለ ግመል የከሳ ያመጣና ኮርማ እንዲሰጠ ይፈልጋል ወይ አንድ ግመል አምጥቶ ሁለት ሶስት ይቻላል ለሌላው ሰው ለሳቸው ግን ምንድነው ይያልን አይቻልም ስለዚህ አሁን ተስተክثሩ مرفوع ነው جادو مرفوع ነው تستكثر ግን አንዳንዶች ሰክነው ቀርተውታል ቢባል በሱኩን ቀሩት አቀራር ለኪሳኢ ማስረጃ ሊሆነው አይችልም ብለው ተውጅሁ አሁን በተባለው ይሆናል فإن سقطت الفاء فايت تودقت አሉ بعد غير الطلب بعد جواب غير الطلب ማለት ነው ከطلب ሳይገኝ ማለት ነው بعد غير الطلب ማለት ከطلب ሌላ በስተኋላ የመጣው ነገር طلب አይደለም ከطلب ሌላ ነው ከዛ በኋላ እቺ የምትነስበው ፋ ወርቃ فعل ቢመጣ غير الطلب ሲያስተዋውቁን ምን አሉ وهو الخبر المثبت او النفي ነው አሉ غير الطلب ማለት ወይ مثبت የሆነ خبر ነው ወይ ደግሞ منفي የሆነ ነገር ሆነ አለፈና ከዛ በኋላ فعل ከፋ ባዶ ሆኖ ቢመጣ او بعده ወይ بعد الطلب فعل كفى بعده بمطال ولم يقصد بما بعدها الجزاء بما بعد الفاء جزاء كالتقصد كطلب بኋላ ቢሆን ማለታቸው ነው تعين الرفع رفع متعين هنا لماذا تجرد عن الناس والجاز يلم እዚህ ቅድም ያልነው يرثني እዛ ላይ ደግሞ يصدقني ላይ እንኳን ሌላም مجزم ነው የሚሉም አሉ يصدقني فعل مسند الى مفرد አይደለም ወደ ጀማዓ ነው يصدقونني ነበረ ተጀዝሞ علامه الجزم حذف ነው ኑኑ ተጥሏል እንትኑን ደግሞ ለተخفيف ኑን الجماعه ወንተን ዋው الجماعه ضمير اكتفاء بالضمه ተጥሎ مجزم ነው የሚሉ ሰዎች አሉ لكن الظاهر ودده كله كمغبات مرفوع ነው جزاء
አልተቀሰደበትም ሪድአን ላለው في محل النصب يصدقني ያለው ጁምላ ምን ይሆናል ብለናል ትናንት نعت ይሆናል جزاء ካልተቀሰደ في جواب بعد الطلب بمطع فايتو ወደቀች لكن ما بعدها كفا ከወደቀችበት በኋላ ያለው فعل جزاء ካልተቀሰደበት رفع متعين ይሆናል አሉና ይሄን ጨረሱ والنوع الثاني እንግዲህ ሰባት ናቸው ብለናል ወደ ስንት መልሰናቸዋል ሰባቶቹ ቁጥር ላይ እንግዲህ ወደ 15 ይሆናሉ ስላሉን ወደ 4 ተመልሰዋል والنوع الثاني وهو ما يجزم فعلين ሁለት የሚጀዝሙ አሉ አደዋቶች بدخوله أي الجازمين ويجازم بمقباته عليهما على الفعلين لمن قبا ببال ليدل على أن الأول منهما سبب والثاني مسبب ممراو ይሄ ጃዚም ሁለት ፊዕል ላይ ለምን ነው የገባው ቢባል ፊዕሎቹ የተያያዙ ናቸው የመጀመሪያው ሰበብ ነው ሁለተኛው ሙሰበብ መጀመሪያው ሸርጥ ሁለተኛው ጀዋብና ጀዛ እንደሱ ማለት ነው ሰበብና ሙሰበብ 11 ጃዚማን 11 ናቸው አሉ እነዛ 11ዎቹ እንግዲህ አራት ጋር እንጨምራቸው 15 እንደሚሆን ወደፊት እንደምታውቁ 15 ይሆናሉ ብለዋል 15 ይሆናል وتسمى ادوات الشرط ስማቸው ادوات الشرط ይባላሉ ለምን لافادتها ስለተጠቀሙ አሉ انما يليها شرط كن ادات ቀጥሎ የሚመጣው ሸርጥ ነው وسبب لما يليه ይሄንን فعل الشرط ደግሞ ቀጥሎ ለሚመጣው ምክንያት ነው ማለትን ስላስጠቀመች ادوات الشرط ትባላለች እነዚህ ወደ ሁለት ይከፈላሉ አንድ ብቻ የሚጀዝሙት ሁላቸው ምንድናቸው ብለናል ሰባትም ተባሉ አራትም ተባሉ አህሩፎች ናቸው እነዚህ ግን ስምና حرፍ መሆናቸውን በማየት ወደ ሁለት ይከፈላሉ ወደ ሌላ ነገር ደግሞ በማየት ደግሞ ወደ ሌላ ይከፈላሉ መግባቷ አለ መግባቷ ምናምን ሲታይ ወደ መጨረሻ ላይ ይናገራሉ ወደ ሌላ ይከፋፈላሉ طيب وهو ان عندنا ان تعالوا موضوع للدلاله على مجرد تعليق الجواب على الشرط ثلاث حرفنات جوابه بشرطه يايز لما يايز لممرات ياسقمطوت فدل ነው مثال نحو ان يشاء يذهبكم ሳቸው النساء አሉ 133 እንግዲህ ሌላም ሶሮች አለ ان يشاء يذهبكم لكن ሳቸው يخرجوት 133 ከሆነ ان يشاء يذهبكم ايها الناس وياتي باخرين ስለዚህ የሻእ ያለው فعل الشرط ነው يذهب የሚለው ምንድነው የተባለው جواب الشرط ሁለቱን جزم وان تبدوا ما في انفسكم او تخفوه يحاسبكم به الله 284 الى البقره اهونم تبدوا فعل الشرط ነው مجزوم علامه جزمه حذف النون ما مفعول به ነው في انفسكم سلا لما او تخفوه او عطفانات تخفوه معطوف على فعل الشرط مجزوم علامه جزمه حذف النون يحاسب جواب الشرط مجزوم وعلامه جزمه السكون هنا وما موضوع للدلاله على ما لا يعقل اصل ما لما لا يعقل ነበረች አሉ ثم ضمن معنى الشرط يئن المعنى እንዲቋጥር ተደረገ نحو وما تفعلوا من خير يعلمه الله وما تفعلوا من خير يعلمه الله البقرة 197 ስለዚህ وما هم ሁለት መሐል ይቻላል ማለት وهو على حسب ما قبلها እንላለን ما اما في محل الرفع اسم شرط جازم يجزم فعلين قالن በኋላ في محل الرفع مبتدا ልንለው እንችላለን تفعلوا ملو فعل الشرط نو مجزوم علامه جزمه حذف النون من خير جار مجرور متعلق بفعل الشرط تفعلوا بملو يعلم جواب الشرط مجزوم ስለዚህ مبتدا ካረግናት في خبرها ذا ملهم اجر ما متنعرب في خبرها اربعه اقوال زي نلونا ሌላው ላይ እናልፈዋል مبتدا محله رفع ነው ካል من باب اشتغال كارغن تفعلوا من خير يعلمه تفعلوا እንግዲህ አልገባበትም الاولى كونها مبتدا خبر ولا አራት ቀውል አለ ይላሉ አንደኛ ጁምላ ተፈዓሉ فعل الشرط ጁምላ ነው ይላሉ
አንዳንዶቹ يعلمه ያለው የጀዋቡ ጁምላ ነው ይላሉ አንዳንዶቹ هما معا ይላሉ አንዳንዶቹ خبر የላትም استغناء عن الخبر بجملة الشرط والجواب أصحون زلا يسالفنا እንደዚህ እንደማ ስም ሆነው መሐላቸው ረፍዕ ሆኑ اسماء الشروط በአጠቃላይ አሁን ያልነውን حكم ይዛሉ طيب ليلا ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها الآية السادسة بعد 100 من سورة البقرة لزاون ما ننسخ قد من دالنون ننسخ فعل الشرطنا من آية متعلق بننسخ أو ننسها من أنسى ينسينه معطوفنا على فعل الشرط مجزوم علامة جزم أصفار في العلة نأتي جواب الشرط مجزوم بحذف حرف العلة هنا نأتي جواب الشرط طيب ومن فاستنيا من نثالو موضوع لمن يعقل ثم ضمن معنى الشرط نحو من يعمل سوءا يجزى به لا يتعين كونه محله رفعا نعم من يعمل سوءا سلامتا يعمل سوءا سرع مفعول به سلازه من محله من مهون يتعين ليالنا ها رفعنا سلازه يعمل فعل الشرط نو مجزوم علامة جزمه سكون آخره يجزى جواب الشرط نو علامة جزمه حذف حرف العلة ومن يتق الله يجعل له مخرجا الآية الثانية من سورة الطلاق يتقي فعل الشرط نو مجزوم بحذف حرف العلة يجعل جواب الشرط هنا مجزوم بالسكون ومهما أردت مهما نتالو هو كما فيما وضع له أجروه هننالو مهما لا ينقدي وزقب على سمنات حرفنات إلا يالو الصحيح أنها من دنون ومن لا شبه اسم لعود الضمير إليها يعني القرآن سبحان الله لا متتمزار يعني بيعمل تنبر ليلا يمتقال له أبيات من الشعر وكذلك من النثر يمتقال له ما سرجاز في سورة الأعراف وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها من نعمله فما نحن لك بمؤمنين ذلك مهما تأتنا به يهاو من ملسه وده مهما نو ضمير وده من جاي يملس متبلل وده سمنجس لما يملس فلذا تأتي فعل الشرط نو فما نحن لك بمؤمنين ملو جملة ودقمو ما تميمية مهنة حجازية تميمية كهونش مبتدأنا خبرو حجازية كهوني ما مع اسمها خبرها من دنهم يهونو في محل الجزم جواب الشرط هنا لمهما زي مثال يمتت كقوله أغرك مني أن حبك قاتلي وأنك مهما تأمر القلب يفعلي إنا استشهادنا من فلقوا يا شباب معناه نفلقوا بزوج زيب لنا بتلي غزل منامن كهنا لاستشهاد انتي بيت لا مسجد لا مقراتا يتشالم تبلوا الغزل شعر لاستشهاد كون قصده السن غزلون قصده هيون እኛ ግን እየቀራነው ያለነው ለምንድነው ይያልን ያጀባ لاستشهاد ነው لمعرفة لغة العرب لماق لنستعين به على فهم كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والكتب الإسلامية الأخرى لزان اميلو اغرك اتالل شنقلش وين اميلو مني كان ان حبك قاتل يانشي فكر ودتاش انين يقلنيال مالتي اتاللش وي اتالش ነው وانك مهما تأمر القلب يفعلي قلبين يازشو متاجيو ميسرا مهونو سو اتاللش شنقلش وي شاهدوا ايه مهما يالو تأمري فعل الشرط هنا تجزم فعل الشرط بلو جزمه وعلامة جزمه حذف النون من الأمثلة الخمسة يفعل نبرة إيه جواب الشرط هنا مجزوم نو بسكون مقدرة للروي حركة الروي كالكلوت بكسرة يتجرر ونقدي للقافيان وقولك مهما تعطيني إن نسخة ملو أشكر عليه أثبك عليه ليلة ونسخة دم أنت ستهنين بالستين أما سجنها له إذا قموا أثبك عليه نم من الدهل سيل تعطي فعل الشرط هنا تجزم وعلامة جزمه حذف الياء مؤتل أعطى يعطي أشكر بنيا نسخة أثب بليلة ونسخة جواب الشرط هنا لمهما تجزم وإذ ما هو كإن
إذ ما دقمو لمجرد من دنو بلنا الإنن للدلالة على مجرد تعليق الجواب بالشرط أو على الشرط لذا بالشانات هالو إيه كهونج حرفنات مالتاتشو على الزا سمنات الميلوت سوج معنى الظرفيان يسطواتا يخلف هالو وحرف إذ ما بلنت نانت خلاصان سلقرانا اليوم ما قرأناها طيب سلزي إذ ما أردتنيانات أمستنيا مهنان كتاب نحو إذ ما تقوم أقوم إيه معنى انقل هنده إنه بلنات إذ ما تقوم أقوم مالت إن تقوم أقوم هنده مالت يئن معنانه كتبالي حرفنات كتبال ابن هشام الأنصاري يصحح العكس سمونه أنه أرجح ميارقوت بلنال بساتشو قزي معنى الظرفية ينورباتها اللي لالو متعلق أسفل لقاتها الحرف كونه يا شباب أسماء الشروط النزع أدوات الشرط حرف كونه تعباتشو قلال ميفلقوت نقر يلم جواب إن جزاء فعل الشرط إن جواب جزمالو انتهى الأمر سم كونه قل من أسفل لقنا ينسون محل مواق نري ظروفش كونه منامن بفعل الشرطاتشو انتلالو يلال يعملوا فيها فعل الشرط فعلوا جوابهم لا يتسرانا ደግሞ በተገላቢጦሽ ለማን ማዕሙል ትሆናለች ለፊዕል الشرط ማዕሙል ትሆንና ያንጠለጥላታል ظرف ከሆነች محل رفع ከሆነ قدم እንዳልነው طيب አሁን እንደ እናት አሉ ما عندها حاجه وقوله وانك اذ ما تاتي ما انت امر به تلفي من اياه تأمر آتيه إيه حكمة لو بيتنا وإنك إلى أنت لا إذ ما تأتي ستسرى ما أنت آمر به أنت متعذبة النجر متتجبر كهون كلا تلفي تاجني الله من إياه تأمر يعني متعذبون كان آتين مسراه هنا تاجني الله من مالتنا هن مالته سويه أمر بالمعروف يا رجاء معروفون مسراك هنا نهي عن المنكر يا رجاء كمنكر مكلك كهنا አምሩ ተቀባይነት ይኖረዋል የምታዛቸው አካሎች ያን የምታዛቸውን ነገር ይሰራሉ የምትከለክላቸውም ይከለከላሉ ስለዚህ ዳዕዋ እንግዲህ بالفعل ሲሆን በጣም يؤثر በቀውል ብቻ ሲሆን ደግሞ ያስቸግራል እንደዛ ማለት ነው የፈለገው ሻሂዱ ወደ ሻሂድ ስንመለስ إذ ما تأتي فعل الشرط ሆኖ ተጀዘመ ما የሚለው ለተأتي مفعول به ነው أنت آمر به جملنا مبتدأنا خبر لما صلة هنا تلفي لإذما جوابنا ومجزوم علامة جزمه حذف الياء عند تأتي من الزاون إيه ألفا مبالو دقمه الاتصال التبلوال إنهم ألفوا آباءهم ضالين إلى في سورة الصافات ألفوا آباءهم مفعولا أول ضالين مفعول ثاني الزهم لاي ألفا مضارع سلوهنا تلفي من ملو مفعول أول موصولانه موصول اسمي إياه تأمر ملو فعلنا فاعل صلة لمن آتيا أي به نو ومفعول ثاني لتلفي وأي بالتشديد سأتعلم طيب يزدان يوم سألتهم واحد والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد